يا مساء الورد والفل والياسمين على حبايب واقعية. وحشتوني كتير من آخر حلقة، وجايلكم النهاردة بحلقة جديدة. أتمنى من قلبي إنها تعجبكم. بس النهاردة أنا عايزة أقول عن تنويه بخصوص قناة روايات واقعية 2. كلكم طلبتوني إن أنا أكمل في القناة. أنا عايزة أقول لكم إن القناة دلوقتي بره قنوات سلسلة واقعية، لأنها ما بقتش بصوتي، وقريب جدا إن شاء الله هيتم تغيير اسم القناة لاسم تاني. وقنواتنا اللي تخصنا قناة حكايات واقعية، وحكايات واقعية للقصص الكاملة، وحكايات واقعية للقصص الكاملة 2، وأفلام واقعية مع سمر. دول القنوات اللي يخصونا بس. حبيت أنوه عن كده عشان لاحظت كتير منكم بيروح يعلق هناك ويطلب رواية عشق الأعمى، فحبيت أقول الكلام ده للتوضيح، ومش حابة أن أطول عليكم أكتر من كده. ويلا بسرعة على حلقة النهاردة. كنت في أولى جامعة وراجع تعبان من الطريق، شفتك ومشيت وراكي لحد ما عرفت بيتك. فضلت أتابعك من بعيد، وكل مرة بتخطفي دقة من قلبي وتسكني في حتة منه لحد ما احتلتيه وما بقاش ملكي. اشتغلت بدل الشغل 2 و3، عافرت ونحت في الصخر وانا بكمل تعليمي عشان اقدر احوش تمن شبكتك. خلصت الجامعة وانا لسه بحلم باليوم اللي هدق فيه على بابك. مرضتش اني اقرب منك، خفت عليكي وقلت اصبر يا سليمان، الحلال احلى. ويوم ما قررت اطلبك من ابوكي لقيته بيقول لي كفايه اخواتها الاتنين بيكملوا عشاهم نوم، انا هجوزها للي يرفعنا معاه ويعيشها مرتاحه وما تحتاجش لحد. اتدبحت وكنت مصمم ان احاول اوصل عشان اوصل لك، لكن للاسف ابوكي كان باع وقبض التمن واتجوزت في اسبوع. سبت البلد ومشيت على امل ان انساكي، لكن ما قدرتش. اقسم بالله حاولت واتعذبت بس ما قدرتش. قلت اتمنى لك السعاده بس ما عرفتش ادعي لك. بعد سنه وانا فاكرك عايشه ومتهنيه، عرفت اللي بيعمله جوزك ومعاملته الزباله ليكي. ما استغربتش، انا بره البلد بس بعرف اخبارك اول باول. النفس اللي بتتنفسيه بيوصلني. قولي عليا مجنون، قولي مختل، قولي مريض نفسي، بس اهم حاجه عايزك تقوليها ان عاشق قرر يحارب عشان يرجع حلمه اللي اتسرق منه، ومش هتنازل عنه حتى لو كان غصب عني انت شخصيا. اسمعي ونفذي اللي هقولهولك بالحرف، لان لو ما عملتيش بيه هعرف وقتها هعاقبك. انا عارف انك مش هتقدري تسيبي السرايا ولا تطلبي الطلاق، بس من النهارده تباتي مع بناتك. لو فكرتي بس تكسري كلامي هعرفك شغلك، وهعرف برضو. حطي كده في دماغك. استنيني، مش هغيب عنك. هخلصك منه انت وبناتك اللي كانوا المفروض يبقوا حتة مني انا، بس مش مهم. المهم انهم منك. بنات حبيبتي، زينة البنات واحلاهم. ده رقم فوني، مش عايزك ترن عليا دلوقتي، بس في يوم هتحتاجيه. احفظيه زي اسمك، يا احلى واجمل سمرة شافتها عيوني. بحبك. كان ده نص الجواب اللي حطه سليمان في ايد جيهان، وبعد ما رجعت من زيارة دهب قفلت باب جناحها عليها وفضلت تقرأ فيه، وكل ما تقرأ بترجع تعيد قراءته مرة تانية ودموعها نازلة. معقول في حد كده على وجه الأرض بيحبها بالطريقة دي وهي مش عارفة؟ كان فين من سنينها؟ صحي ضميرها وقالت انت هتخيب يا جيهان ولا ايه؟ مهما كان المر اللي عايشة فيه، بس ما توصلش أبدا انك تعرفي واحد على جوزك. هتروحي من ربنا فين؟ مسكت الجواب عشان تقطعه، عشان ما تفكرش في صاحبه، ولكن حقيقي ايدها عجزت عن تقطيعه. طبقته زي ما كان وخبته في هدومها وراحت على غرفة البنات زي ما أمرها جوزها. مش تنفيذ لكلام سليمان، استعد جواد مع دهبه للخروج من المركز الطبي بعد ما فحصتها الدكتورة وأكدت على تعافيها تماما. وقرر إنه يسافر تاني يوم الصبح القاهرة بناء على إلحاح والدته اللي قالت له برجاء يا ابن الصباح رباح، ما توجعش قلب عليكم، أنا ما بحبش سفر الليل
وبعدين اخوك ولا مصطفى اي واحد فيهم هيوصلكوا ويرجع تاني. حرام يا حبيبي، بات الليلة في السرايا ومن الفجر اتكلوا على الله. ورجعوا كلهم على السرايا، وقبل ما يدخلوا من الباب الخلفي لقوا اللي بتقول حاج عبيد. انتبهوا للصوت، لقوها زينب وفي حالة صعبة. فبعد ما ضربها الندل جوزها سابها غرقانة في دمها وفاقدة للوعي. ما حسيتش بولادها اللي رجعوا من المدرسة ولقوها بالحالة دي. فضلوا يصرخوا ويستغيثوا بجدتهم، ولكن لا حياة لمن تنادي. حاولوا يفوقوها أكتر من مرة ولكنهم فشلوا. راحوا يستغيثوا بحد من الجيران، جت معاهم جارتهم، ولما فشلت جابت عربية أجرة ونقلوها على الوحدة الصحية، وربطوا جرحها وعلقوا لها محلول فيه أدوية. وبعد ما فقت بعد ساعات لقت أولادها نايمين على كراسي قدامها. أخدت قرارها اللي لا رجع فيه. بعد ما اتحسنت حالتها شوية أخدت أولادها وراحت على سرايا التهامي، ولحسن حظها لقيتهم كلهم. اتحرك عبيد وحسن ليها. مالك يا أم أمير، اللي عمل فيكي كده؟ بصت له بقهر وقالت أنا واقعة في عرضك يا حاج عبيد. البيت بيتك يا أم أمير، تعالي نتكلم جوه. محمود. نعم يا جدي. عبيد شاور على أولادها وقال خد اخواتك العبوا سوا لحد ما اخلص. ولما دخلوا لقوا فاطمة قاعدة، فضلت تقعد وقالت معلش يا حاج لو هزعجك، أنا عايزة أتكلم معاك أنت والحاج على انفراد. دخلوا التلاتة غرفة المكتب، وبمجرد ما قفل الباب قالت بدموع أنا تعبت، أقسم بالله تعبت ومش قادرة أتحمل. مش عشان اللي حصل قبل الفرح، لا، أنا ومحمد حكايتنا انتهت من زمان، بس أنا عايزة ألحق نفسي قبل ما في يوم أموت مقتولة وعيالي يتبهدلوا من بعدي. أنا مستعدة أشتغل عندك خدامة بلقمتي يا حاج، وإن شاء الله أقعد في الجنينة بس خلصني منه. شهقت بقوة وكملت بقهر أنا تعبت، حد ألجأ له بعد ربنا غيرك، أنت عارف اللي فيها، أنا ماليش حد. حتى إيمان بكت حزن عليها وحضنتها وقالت بحنان اهدي يا حبيبتي، اهدي يا حبيبتي عشان ما تتعبيش، إلهي يتشل في إيده البعيد. حاول إيه منك لله توحيدة، أزيد الكل بشرك وعايشة في وسطنا، واللي يشوفها يقول ملاك. اسمعيني يا زينب كويس، يعلم ربنا إنك زي أختي. أنا كنت شاهدة على حكايتكم من الأول، وشفت قد إيه إن محمد اتعذب وتعب في حياته. كل حاجة هتتحل بأمر الله. أنت هتقعد هنا في بيت أخوكي معززة مكرمة لحد ما أخلصك منه، وبعدها يحلها ألف حلال، مش هنسبق الأحداث. وبص لزوجته وقال جهزي لها جناح من اللي فوق يا حاجة، وشوف الولاد حابين يناموا معاها ولا تجهز لهم أوضة لوحدهم. بصت له زينب من بين دموعها وقالت له بخجل كتر خيرك يا حاج، بس أنا مش هقدر أعيش عالة عليكم، أنا هشتغل وقت. بطلي الكلام الخايب ده يا بت، ده انت أختي ويعلم ربنا غلاوتك عندي. أخيرا هلاقي حد أرغي معاه غير دلال. البنات بيفقعوا مرارتي يا أختي ومحدش فيهم بيريحني. طلعت فاطمة بسرعة على غرفتها واتصلت على توحيدة، ولما ردت عليها قالت الحقي يا خالتي، أختك جت السرايا وشكلها كده أكل علقة وبتستنجد بالحاج الكبير. توحيدة بغل بنت يبقى ناوت على اللي بمنعه بقالي سنين، بس ده بعدها. وعبيد قال لها ايه يا بت؟ معرفش، دخلوا المكتب من بدري ولسه مخرجوش. سكتت توحيدة لحظات وقالت اقفلي بسرعة عشان ألحق أتصرف، وأي جديد بلغيني بيه، سلام. قفلت معاها واتصلت على رفيق، وبمجرد ما رد عليها قالت بغضب انت هببت ايه يا منيل على عينك؟ في بس مش انت قلتي اديها علقة محترمة؟ فتحت لها دماغها وسبتها وهي مش حاسة بالدنيا، اهي فاقت يا زفت وراحت بعيالها لعبيت. يا نهار ابوها اسود، ده اول مرة تعملها والحاج مش هيرحمني. دبريني اعمل ايه؟ تختفي من البلد خالص، لان لو طالك هيجبرك تطلقها. هروح فين طيب؟ وكمل بطمع، وبعدين صاحبك مقشفر على الاخر والكلام ده محتاج مصاريف. طول عمرك نتن، هتهبب، تعالى بسرعة خد لك قرشين
واتوه في اي مصيبة لحد ما اتصرف انا في البلوى السودة دي. نيمها على السرير بشويش وهو بيقول: ارتاحي يا حبيبي شوية على ما اجهز لك الحمام. ما تتعبش نفسك، انا هقوم اخد دش واغير هدومي، انا والله كويسة. قال لها بحب: تعبك راح على قلبي يا دهب، عايزك تريحي جسمك عشان ما تتعبيش واحنا مسافرين. ياه، انا فرحانة قوي، اول مرة هخرج من البلد. ومش اخر مرة باذن الله، احلمي بس وانا عليا احققلك كل اللي نفسك فيه. انا عايزك تفرحي وبس يا دهب. حضنته بعشق وقالت: ربنا ما يحرمني منك يا جواتي. ضمها بفرحة وقال: قلب جوادك وروحه. وبعد ما حطها في البانيو سابها وخرج، وهنا اختفت ابتسامته ومسك تليفونه وطلب رقم. ولما جاله الرد قال بجدية: ايه الاخبار؟ رد عليه فهد وهو واحد من رجالته: مفيش جديد يا باشا، احمد ده مش سهل، مش عارفين نعمل معاه ايه. جواد بعصبية حاول يكتمها: انا مشغل معاه شوية خايبين مش عارفين يعملوا حاجة من غيري ولا ايه؟ يعني ايه مش سهل؟ انت هتستهبل. اسمع اللي هقولك عليه وتنفذه بالحرف، سامح؟ كتم فهد غضبه من الإهانة وقال: احنا كل يوم بنغرق البير وهما فاكرينه انه مية جوفية. كمان حطينا جهاز تصنت جوه الكوخ اللي هما بيتقابلوا فيه. حضرتك شوف اللي عايزه واحنا تحت امرك يا فندم. لا مش كفاية، زود المية اكتر، وكمان عوني وفؤاد، لازم حد يدخل بينهم، دول هما المفتاح اللي هيوصلنا. يا باشا دول مش بيفرقوا بعض ابدا، حتى التعليمات اللي بتجيلهم من بره بتوصلهم هما الاتنين. سكت يفكر للحظات وقال: انا عايز حد يزرع اجهزة عند عبادي وتوحيدة، هما دول مفتاح اللغز، الباقي مجرد عرايس بيحركوها زي ما هما عايزين. تمام سعادتك، من بكرة هيكون عندك أكفأ المهندسين في المجال ده، بس حضرتك عليك إنك تفضي المكان وتأمن لنا دخول القرية. من الناحية دي اطمن، أنا هتصرف. بكرة الساعة 10 بالدقيقة يكون على أول مدخل البلد، وخليه يلبس زي عامل صيانة الغاز، وأنا هبعت اللي يستقبله. سمع صوتها بتنادي عليه فقال له بسرعة: اعمل اللي قلت لك عليه واللي وصلت لإيه، سلام. قفل معاه وراح لها وهو بيقول: أيوة حبيبي، محتاجة حاجة؟ دهب بخجل: عايز أطلع بس ما جبتش هدوم معايا. ابتسم بخبث وقال وهو بيقرب منها: وهتحتاجي الهدوم في ايه؟ ده حتى الجو حر. ودخل عندها وضمها: وحشتيني يا دهبي، وحشتيني قوي. دخل جناحه بإرهاق ولسه هيتكلم إلا إن قلبه اتقبض لما لقاها بتبكي. جري عليها وقعد جنبها وهو بيقول: مالك يا حبيبتي، بتعيطي لحد زعلك؟ بصت له روان بندم: اسفه يا مصطفى، سامحني. ارتعش جسمه بقلق عليها: اسامحك عليه بس، ما احنا كويسين الحمد لله، احكي لي مالك. اسفه عشان ما كنتش بصدقك، عشان في يوم سمعت كلام ابويا واخويا ومشيت وراهم، وكنت هكره عمي وولاده. لا، ده انا كمان كنت هكرهك فيهم، بس انت كنت عارف انهم ما يستاهلوش كده، وحاولت معاه وصبرت عليا. النهارده بس عرفت ان كان معاك حق في كل كلمه قلتها، وقد ايه كنت غبيه وهضيع جوزي وهخسر ناس ما شفتش منهم غير كل خير. ضمها باحتواء وقال: اللي حصل احكي لي حبيبتي، ما تخافيش. هحكي لك عشان ولا انت ولا هما تستاهلوا الغدر. انا مش عايزه اذى اخويا، بس يمكن لما تعرف تلحقه وترجعه. انا كنت طالعه اكلم احمد عشان ضرب جيجي، وكمان سابت الجناح وراحت عند بناتها. قبل ما اخبط على الباب سمعته بيقول: فلاش باك. تتجننتي يا فاطمه؟ انت جايه لي هنا افرض حد شافك هتودينا في داهيه، الله يخرب بيتك. ما تهدى كده وابلع ريقك، اطمن اطمن، كله في اوضته محدش بره. طب كنت اتصل بيا وقلت اللي عايزاه، انت عارف في حاجات ما تنفعش في الفون. المهم
الكبير بيقولك عاوز 6 حتت. تتجننتي ولا ايه؟ اجيب لها منين كل ده؟ الحكومة مفتحة عينيها على الاخر، وانا لسه من اسبوعين بعت لها 4 عيال. معرفش اتصرف. ده انت نص شحاتين البلد تحت ايدك. خلي اي واحدة منهم تجيب لك كام عيل، حتى من بتوع الشوارع. مش لازم خطف المرة دي، هما محتاجين قطع غيار، مش عيال صحيح. مش عارف، بس العدد كبير، وانا مشغول بحكاية المقبرة اللي عمالة تطلع مية دي. اخلص يا احمد، احنا منقدرش نقول للناس دي لأ، احنا مش قدهم يا حبيبي. نفسي اعرف خالتك اتلمت على الناس دي منين، وايه اللي دخلها السكة دي. الغريبة اللي يشوفها يقول عليها رابعة العدوية. كل ده ما يخصناش يا روحي، احنا اللي يهمنا الحسابات اللي في بنوك سويسرا وبس. يعني احنا عارفين نتمتع بيها، ما كل ما نقول كفاية تسحبنا معاها وتقول اخر عملية، وشكلنا كده مش هنخلص. فاطمة بغل، انا عن نفسي هصبر لحد ما اخلص من اللي هنا، وهخلع على بره من غير ما اقول لها. وانا معاكي طبعا. ومراتك القديمة والحلوة الجديدة هتعمل فيهم ايه؟ هديهم استمارة ستة حلوة، امال هاخدهم معايا يعني؟ قربت منه بدلع وقالت طب كفاية رغي بقى، عشان عايزة اقضي معاك ساعتين. ساعتين بس؟ ده انت ما يكفيكيش الليل بطوله. حاطت روان ايديها على بقها بصدمة بعد ما سمعت كل ده، والأدهى من كل ده هو خيانتها لجوزها، والندل ده بيخون ابن عمه بمنتهى القذارة. عودة من الفلاش باك، احتواها بين دراعاته وهو بيغلي، ولكنه لازم يعالج الأمر بحكمة عشان ما يخربش كل حاجة خططوها في الفترة اللي فاتت. طبطب على ظهرها وقال ايه دي حبيبتي، عشان تقدري تستوعبي اللي هقوله. هو في حاجة تتقال بعد كل ده يا مصطفى؟ أنا هتجنن، مش قادرة استوعب النوم بالبشاعة دي. أنا هموت. بعد الشر عنك اهدي، كل حاجة وليها حل. انت كنت عارف صح؟ ما اتفاجئتش باللي حكيته ها؟ اوعى تكون شغال معاهم. انت هبلة، انا كده برضو. طب لو مش معاهم عارف وساكت على البلاوي دي كلها؟ رد بكسب، عشان خايف عليك وعلى اولادنا. احمد شافني وانا بتصنت عليه هو وابوه، وهددني لو جبت سيرة لأي حد هيقتل العيال. خفت عليك وعلى اولادي واضطريت اسكت. معقولة يقتل ولاد اخته؟ هي وصلت للدرجة دي كمان؟ حبيبتي عشان خاطري عايزك تتعاملي عادي ولا كانك سمعتي حاجة. دول مجرمين. وكمل عشان يخوفها. لو خايفة على ولادك انسي اللي سمعتيه، وهما بقى اكيد ربنا هينتقم منهم. ولو حاسة انك عارفة هيفكروا ان انا اللي حكيتلك، ووقتها مش هيترددوا لحظة انهم يقتلوني. رمت نفسها في حضنه بعياط، وهي مش مصدقة اللي سمعته. اما هو فكان بيفكر في حل سريع عشان ما يتفضحش امرهم. اما في غرفة جوادنا صحي من نومه قبل دهب، ومايل عليه صحيها وهو بيقول بعشقك يا دهبي، ما بقتش قادر على بعدك. مش تعبانة يا جوادي، اطمن. متأكدة؟ هزت راسها وقالت بتكسف يا جواد. يا غلب جواد القلب هيقف منك. فرحان قوي يا دهبي، بعشقك. حضنته وقالت وانا كمان. اللهم صل على النبي، يا فرحة قلبك يا جواد. ونكمل بكرة.